دائما في إطار بلاتفورم كلاس روم. غنشوفوا الآن كيفاش نعملوا لا كرياسيون دان فورمولار جوجل باش الطلبة يجاوبوا فيه ويتم التواصل مع الأساتذة. غنمشيو لونغلي ترافو اي دوفوار. كاين عندنا لو بوطون كريي. جو كليك سور كريي. عندي هنا عدة اختيارات. غنختار كيستيونير. Alors, le questionnaire, il m'invite vers la page suivante. Alors, je choisis un titre. Maintenant, on va évaluation. Ou on va le bouton créer. On va formulaire. Alors, je vais créer un formulaire. Alors, on a la création. Un nouvel onglet. On va un formulaire sans titre. On va évaluer. Une. On a un descriptif مثلا 2020 ونجي هنا لو شوا دي كيستيون. الوغ هنا غنختار لي كيستيون اللي غنطرح على الطلبه ديالي وهما غادي يجاوبوا. الوغ مثلا بروميير كيستيون. الوغ كيستيون 1 ونختار أجوبة. الوغ أجوبة هنا عبارة عن شوا مولتيبل. باغ ديفو جوجل فورم كيعطيني شوا مولتيبل. ممكن لي نختار عدة اختيارات. ريبونس كورت، باراغراف، شوا مولتيبل، كازا كوشي، ليست ديرولونت إتسيتيرا. غنحاولو نشوفو جوج منهم ونتوما من بعد اكتشفوا الآخرين. الوغ هنا مثلا غنختار لو شوا 1 شوا 2 شوا 3. الوغ هادو بالنسبة للسؤال الأول عطيت هاد الاختيارات هادو. لا كيستيون ديالي جو بو لا روندر اوبليغاتوار أو نو. Je préfère la rendre obligatoire. Je peux la dupliquer. Alors la dupliquer si jamais la deuxième question مشابهة. السؤال الأول مشابه للسؤال الثاني. يعني سي با لا بين باش نعاود هاد الاختيارات هادو. ماشي نعاود اختيارات ولكن يبقى شوا مولتيبل. إلا ما بغيتش شوا مولتيبل يمكن لي نبدل. مثلا ليست ديرولونت. ليست ديرولونت غنعطي هنا اختيارات مثلا 10 وهنا 20 30. هذا لو فورمولير ديالي. الوغ إلا بغيت نجرب دابا عندي جوج أسئلة عطيتهم للطلبة بغيت نجرب غنمشي لابيرسو. الوغ هنا جو كليك سور ابيرسو. إذا هذا هو اللي غيشوف الطالب بالنسبة ليلو ليفالواسيون اون ها هي 2020 وهنا لي طوال بوغ ديزيني اوبليغاتوار خصو يجاوب اوبليغاتوارمون على هاد الأسئلة. غيختار لو شوا 1 هنا سيليكسيون مثلا غيختار لو شوا 30 اي انفوي. الوغ الطالب كيتوصل بهذا لو ميساج هذا votre réponse a bien été enregistrée envoyez une autre réponse. حنا غنشوفوا كيفاش هذه يمكن الطلبه يصيفطوا بزاف لي ريبونس وحنا نشوفوا كيفاش نمنعوهم. يعني يصيفطوا غير ريبونس واحده باش ما يبقاش كل طالب يصيفط له عده اجوبه. غنرجع لونغلي ديالي هذا ديال لا كرياسيون. لاحظوا هنايا معايا هاد لو شيفر 1 زاد يعني عندي اون ريبونس. لي ريبونس الوغ كاين ديجا دي ريبونس. الوغ هنا 100% يعني الأجوبة اللي كانت 100% على لو شوا 1 هو أصلا جواب واحد اللي عندي. وبالنسبة للسؤال الثاني عاود 100% بالنسبة للاختيار الثالث. هنا ما كيهمونيش بزاف هاد الإحصائيات قد ما كيهمني هنا لي ريبونس اكسبتي اسكيل سون اكسبتي او نو. الوغ سي جو كليك ايسي هنا لي ريبونس نو سون بلو اكسبتي. شنو المعنى؟ يعني انا وجدت الفورمول ديالي عندي ويقدروا الطلبه يعملوا لاكسي ولكن ما يقدروش يجاوبوا حتى غنتفقوا على واحد الساعه معينه عاد جو كليك جاكسبت لي ريبونس مثلا واحد انطلاقا من واحد الساعه. في نهايه الساعه عاود جو فيرم باش كنكونوا اتفقنا على واحد التوقيت معين. واهم من ذلك نشوف عاود لي بارامتر على هاد لي ريبونس هادو. الوغ نشوفوا هاد لي بارامتر هنا. لي بارامتر على لي ريبونس عندي 3 زونغلي جينيرال بريزونطاسيون كيستيونير. بالنسبه للجينيرال عندي كوليكتي لي زادريس ايميل. يعني هي ماشي ضروريه ولكن الا كلشي خصني جميع الطلبه يعطيوني لي زادريس ايميل ديالهم. كاين هنا عاود لا كونيكسيون اوبليغاتوار ليميتي ا اون سول ريبونس. الوغ هذه اللي قلنا غادي نحتاجو باش الطلبه يصيفطوا كل واحد يصيفط اون سول ريبونس. ولكن هنا لي بيرسون ils doivent se connecter à leur compte Google.
كاين هنا اختيارات نخليكم من بعد تكتشفوها هذه ماشي بالنسبه لي ماشي اوبليغاتوار هنا بالنسبه لا بريزونطاسيون افيشي لا بار دو بروغريسيون او نو افيشيوها نشوفوها هنا تريي لي كيستيون او مود الياتوار واش يكونوا مرتبين بنفس الترتيب عند جميع الطلبه ولا بترتيبات مغايره etc. هنا ديك لو ميساج دو كونفيرماسيون votre réponse a été enregistrée ainsi de suite خليكم من بعد تكتشفوها بالنسبه للكيستيونير كيستيونير بالنسبه لجوجل هو اللي كيكون منقط يعني عنده نقطه وهذه اللي غنحتاجوها حنايا جو في فير convertir en questionnaire كاين هنا attribuer un certain nombre de points à chaque question وكاين publier la note immédiatement après chaque envoi يشوف الطالب النقطه ديالو ولا لا انا غادي نخليها ولا كاين plus tard يعني ما تبانلوش النقطه من بعد الا طلبها ولا عاد نوريوها له نافيشيوها انا نخليها immédiatement. Ensuite, le répondant peut voir les éléments suivants. Alors, les questions aux réponses incorrectes, il chauffe une khata, il chauffe les bonnes réponses, ou il chauffe le nombre de points d'hier. Alors, enregistrer, ونشوف. Alors, غادي نرجع معكم هنا كاين عاود دائما لي ستاتيستيك ولكن هنا غنرجع لي كيستيون لان كاين واحد التغيير اللي وقع هو ان ملي رجعنا هذا فورمولير جو كليك في لا كيستيون كاين هاد لو كوريجي وهاد زيرو بوان كيتزادوا لان دابا كل كيستيون عندنا النقطه. Alors, جو كليك في كوريجي غنختار شنو هو السؤال اللي صحيح واش هذا ولا هذا ولا هذا. طبعا غادي نختار انا غير واحد وهنا غادي نزيدو النقاط. بالنسبه للسؤال الثاني نفس الشيء غادي نزيدو له النقطه ديالو حتى هو غنختارو شنو هو الجواب الصحيح جو كليك سور كوريجي غنختار الجواب الصحيح وغنعطيه نقطه مثلا هذا عليه 2 نقط تيرميني. وغنمشي نعمل لابيرسو ابيرسو غنجاوب غيجي طالب اخر يجاوب هنا خصنا ادريس ايميل مثلا غندخل اون ادريس ايميل غيختار جواب اخر جاوب على السؤال الثاني اي وهنا كتلاحظوا هذه هي لا بار دو بروغريسيون الا كانت باج 1 سور 1 ماشي مشكل الا كانت باج 1 سور 2 غيكون هذا سويفون وعاد خصنا نعمروا لي زوطر ريبونس. الوغ هنا انفويي لاحظوا معايا votre réponse a bien été enregistrée ما عطاناش ديك لو ميساج ديال envoyer une autre réponse اذا كل طالب غيصيفط اجابه واحده وعطانا هنا افيشي لا نوت واش نشوف لا نوت ديالي alors sur un autre onglet عطاني هنا total des points 3/5. Donc, je ferme ici, je ferme celle-ci encore, je ferme celle-ci. غنرجع لا كرياسيون ديالي دائما عندي في الريبونس باقي واحد اخر حاجه خصنا نشوفوها هنا وهي كريي اون فوي دو كالكول. هاد لا فوي دو كالكول اكزاكتومون بحال اون فوي اكسل on va la créer. Alors créer une feuille de calcul هنا عندي formulaire sans titre انا غنسميه eval 2020 créer. هنا création d'un lien vers la feuille de calcul وكنلاحظوا un nouvel onglet et voilà هنا كيعطيني l'horodateur يعني l'horaire ولا دات فوقاش. alors 18 مارس في 7:05 تكونيكتا الطالب الاول ما عطاناش لادريس ميل ديالو عنده 5/5 وها لا كيستيون الاولى جاوب لو شوا 1 لا كيستيون الثانيه جاوب لو شوا 30 في 18 مارس في 7:10 تكونيكتا الطالب الثاني الايميل ديالو عطانا اون ريبونس عنده ان سكور عطانا لي ريبونس. لو هاد لا فوي هادي يمكن لي نامبورتيها ولا ناكسبورتيها غير اكسل يمكن لي نتيليشارجيها. الوغ سي ان فيشي اكسل ولا يمكن لي نفتش عليها فين يمكن لي نجبرها. الوغ حتى الا ما كانتش عندي فين يمكن لي نجبرها. الوغ جو فيغ تو سا غنمشي لا بواط ميل ديالي غادي نجبرها في لو درايف سور لو درايف. Alors je peux ouvrir Gmail. Voilà, نمشي هنايا application Google Drive, je clique et je vais la trouver ici. كنا سميناها alors هنا غنجبر الفورمولا سون تيتر ها هو اللي مسمي ايفالواسيون 1 وهذه كنا سميناها ايفال 2020. je clique je réalise un double clic ها هما les informations اللي كانوا tout à l'heure. alors كان هذا لو توتوريال على جوجل فورمز ونلتقي ان شاء الله في un autre tutoriel.